بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم في قناة افوكادو. النهارده الجزء الثاني لعمل القلب البقري. احنا كنا عملنا جزء عن تنظيف وتقطيع وغسل القلب البقري، ووعدتكم بطريقة طهيه. هنعمله بطريقة بسيطة جدا ان شاء الله تعجبكم، وفعلا طعمه جميل جدا. نشوف مع بعض كده ازاي هنعمل القلب البقري. في الجزء اللي فات احنا كنا غسلنا القلب وقطعناه قطع صغيره زي ما انتم شايفين كده. هسيب لكم اللينك في صندوق الوصف. كده معانا القلب جاهز اتقطع. كنا كمان قطعنا الدهون اللي بتحيط بكوز القلب. لو مش متوفره عندك ممكن تستعملي ليا، ممكن تستعملي اي دهون. هنحتاج معانا فلفل اخضر الوان، فلفل مشطشط يعني زي ما انت عايزه. بتقطعيه جوليان كله. برضو هنحتاج بصل. لما بنكتر البصل والفلفل بيبقى يعني جميل وطعمه حلو. تقطعيه كله جوليان. بنحتاج كمان فصوص من الثوم، تفرميها او تقطعيها ناعم بسكينه كده. الثوم جاهز معانا. هناخد كل ده ونروح على البوتاجاز في طاسه عميقه او حله على النار. بتحطي معلقتين 3 زيت وتنزلي بالدهن اللي انت قطعتيه. يعني تشوحيه على نار وسط او هاديه شويه لحد ما الدهن ده يبدا يسيح. وطبعا احنا مش عايزين يفضل في الوصفه، هنشيله بعد ما هو نزل الدهون خالص اللي فيه. الطعم الجميل، الريحه المميزه. بنصفيه بقى بمقصوصه او مصفى ناعمه زي كده. ما تسيبيش، يعني حاولي ان انت تشيلي اكبر قدر منه، ما تسيبيش منه حاجه. بننزل بالثوم، مش عايزاه يلون، يا دوبك يعني ما يبدا يطلع الريحه المميزه بتاعه الثوم. هننزل بقطع القلب. هنا بقى بعلي النار علشان القلب ياخد صدمه. هنديله تشويحه مع الثوم والدهن البقري، وبننزل بمعلقه فلفل اسود صغيره بتدي ريحه حلوه مع التشويحه دي. هتلاحظي ان القلب بدأ ينزل سوائل. بنغطي، ولو كشفتي بعد حوالي يعني 5 دقايق ولا حاجة هتلاقي المية او السوائل بتاعة القلب نزلت. وهنسويه في ميته، في السوائل بتاعته، مش هنزود اي مية خالص. غطيه بقى وسيبيه يستوي مع نفسه. هياخد يعني مش اقل من ساعة، ممكن اكتر، ساعة ونص، يعني حسب عمر الذبيحة. طبعا كل ده على نار هادية. بتشوفي كده بالشوكة لما يستوي بتنزلي بالبصل ونقلب تقليبه. احنا طبعا ما نزلناش بالبصل من البدايه عشان انا مش عايزه البصل يتهري ويضيع في يعني مش هيبان بقى خالص، هيستوي على الاخر ويتهري. انا عايزه نحس شويه كده، يبقى يعني شويه كريسبي. نبدا نتبل بقى ملح وكمون، كزبره ناشفه، ممكن بهارات لحمه. لو عايزه تحطي سنه شطه تقدري تضيفيها كده. احنا يعني اخد معانا مثلا 3-4 دقايق ولا حاجه كده. وبعدين هننزل بالفلفل، لان الفلفل مش بياخد وقت خالص. وزي ما قلت لك، انت لو بتحبيه مشطشط ممكن تضيفي قرن فلفل حامي تقطعيه قطع صغيره. يعني احنا يا دوبك بس الفلفل يستوي كده نص سوا. في اخر مرحله خالص بقى هنعصر عليه عصير ليمونه، برضو حوالي معلقه كبيره خل، ونقلب كله مع بعضه الكل ياخد من طعم الليمون والخل. بعد كده هتلاحظي ان السوائل بدأت تنشف. هتقلبي شويه وهي مكشوفه كده علشان السوائل دي تتبخر. يعني انا مش عايزاه يبقى فيه سوائل وفي نفس الوقت ما تسيبوهوش ينشف. دقيقه كده ولا دقيقتين تقليب كده بدون ما نغطيه كده تمام. جاهز معانا. تغرفيه بقى وتقدميه ان شاء الله يعجبكم. ممكن يتقدم جنب بطاطس محمره وبابا غنوج، سلطه طحينه وعيش. ممكن يتقدم جنب مكرونه، يعني زي ما تحبي. اتمنى الوصفه تكون عجبتكم. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك والشير. وبالنسبه للناس اللي اول مره يشرفوني، يسعدني اشتراككم في القناه. نتقابل في فيديو جديد ان شاء الله. الى اللقاء.